سلام شباب، سيناريو 2021 يعاود نفسه، الفرق اللي ما بيناتهم هو juste score. تونس تنهزم امام سوريا في المباراة الافتتاحية. 2021 كانت النتيجة 2-0 لسوريا، واليوم النتيجة كانت 1-0 بعد معناتها سيطرة كامل المباراة لتونس. تونس في الماتش هذايا عملت كل شيء الا حاجة بركة، هي انه تسجل هدف. الفرص جاونا، حاولنا عملنا كل شيء، لكن الحارس نتاعهم كان ما شاء الله عليه، وكمل حتى الجوارات نتاعنا ما شاء الله عليهم. مستوى للاسف يحير، خاطر كي تبدا انت مسيطر على مباراة كيما هكايا وتوصل تخسرهم شوطه واحدة لسوريا، معناتها ماتش كامل سوريا شاطت مرة بركة قدرت ان تسجل منها هدف، وانت تقريب عندك 10 فرص ولا هدف. فما برشا كوارث اليوم في ال terrain، خلينا نحكيو باللغة العامية، فما برشا حاجات صاروا اليوم معناتها في الماتش، تخاذل من اللاعبين كيما بن رمضان، كيما العيوني اللي تو ما فهمتش العيون شعمل في تونس وكيفاش معناتها هذاك يوصل يكور titulaire ويلعب ماتش كامل. النفاتي كيف كيف نقطة استفهام، الحدادي معناتها الهدف منه وكمية الاخطاء اللي عملها مباراة كاملة كارثية بصراحة. والحاجة اللي ما فهمتهاش عليه في التغيير معناتها خرج الصحراوي وخلى الحدادي. ماتش والله حرام معناتها تونس خسرته، عملنا كل شيء، فما كانت فما l'envie معناتها موجودة، الجوارات معناتها première mi-temps كلاوه ال terrain، سوريا معناتها ما فاتتش حتى النص نتاعها، جاوك الفرص لا غالب معناتها ما ماركيتش. النقطة المضيئة في ماتش كامل هو اسماعيل الغربي، والله ما شاء الله محظوظة تونس اللي عندها لاعب كيما هذايا، وحده يكور اليوم للاسف، عمل كل شيء عمل كل شيء وما مشاتش معاه الكورة. اما هذا ما يمنعش اللي ما ننساوش اللي معناتها تونس ما لعبتش باللعيبه نتاعها الكل، فما برشا جوارات مع الفرق نتاعهم كيما علي العابدي، كيما منتصر الطالبي، حنبعل المجبري وغيرهم وغيرهم وغيرهم. خلينا نقولوا الاحتياطيين هما اليوم اللي يلعبوا، فما برشا جوارات اليوم خذاو الفرصة نتاعهم، لازم يراجعوا رواحهم، وكيف كيف لازم سامي طرابلسي ما عادش حتى يعدل لهم. لان نحكيو على بن رمضان خويا تلعب في الاهلي ما شاء الله عليك، عندك ال rythme في ساقيك، ياسر رزين ياسر رزين والله، ال rythme ما فما حتى rythme معناتها خارجه من ساقيه، الكور رزان يحب يشوط وحده يحب يدريبل، الكره تخرج بعد 50 سنة. العيوني كيف كيف، العيوني والله العظيم انا لتو والله هضمته كيفاش السيد هدايا معناتها يكور titulaire ولا على فوق هذا الكل يلعب ماتش كامل، فمش بنك اليوم. نعرف اللي l'effectif معناتها بالنسبة اليوم كان limité برشا، كنت نجم الاول انت تعرف الموضوع هذايا قبل ما تمشي لل Coupe d'Arabe انت في بالك بيه هذا الكل، كارك اخترت جوارات اللي تعرفهم مش يعطيوك le plus، مش كي جايين تحسهم عاملين عليك مزية. خسارة معناتها والله ماتش كيما اليوم يقهر، معناتها تعمل كل شيء في الاخر تخسر 1-0 شوطه واحدة سوريا. هذا اول ماتش، بالطبيعة مازالوا زوج ماتشات اخرين، مازالت عندك فلسطين ومازالت عندك قطر، ان شاء الله يخدموا اكثر وينورونا في زوج ماتشات الجايين. هذا معناتها فيديو خفيف كنا فيه اللي صار. بالنسبة لي انا ال top نتاع اليوم بالنسبة لتونس هو الغربي، وال top نتاع الماتش كامل هو ال gardien نتاع سوريا ما شاء الله عليه، وال flop بن رمضان العيوني والحدادي. هذاش كان عندي اليوم في فيديو اليوم، ان شاء الله عجبكم، نستنى ارائكم في التعليقات على الماتش هذايا، نتقابلوا في مقاطع اخرى، سلام.